السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم جيت وجبت لكم واحد الوصفة كتروج في مواقع التواصل الاجتماعي كتيرة بزاف. شي كتقول كتصدق معاه، شي كتقول ما كتصدقش معاه، وهي عندها مشكل واحد، هو انه الطريقة ما كيعرفوش كيفاش يستعملوها الناس. هاد الوصفة زوينة وكتفيد بزاف لا الكبار لا الصغار، واكترية الوليدات الصغار من الأحسن ما نخدمو لهمش دوايات، لأن كينقصو المناعة. كنرجعو ديما كنلجؤو لحاجة طبيعية. هاد الوصفة زوينة وسهلة وكتطلب جوج ديال المكونات، هو العسل والبصلة الحمراء. نركزو على البصلة الحمراء، يعني البصلة البيضاء ما غاديش تعطيك فائدة بحال البصلة الحمراء. وكيف ما شفتو معايا عندنا عسيلة حرة وعندنا بصيلة حمراء. الطريقة اللي كنخدمو بها وكيف شفتو راني حاطة واحد الطبيعة حتى هو، وان الناس اكثريه ما كيعرفوش كيفاش يديروا يخدموا هاد الوصفه. بحال تيخلطوا صافي كيحكوا البصيله، ياخذوا داك الماء ديالها تيديروه مع العسيله ويشربوه للوليد اليوم ولا غدا، تيقولك ما فادوش. هاد الوصفه الا بغيتيها كتخدم النيت، وهي زعما فعاله 100%. الا تبعتي سميتو الطريقه ديالتها الصحيحه. كنشدو البصيله كنقطعوها رونديلات، كدار في الطبيصيل طريفات ديك هاد نفس البصله، يعني باش ما تضيعيش نفس البصله كتشديها كتقطعيها رونديلات وكدار في الطبيصيل. من بعد كتاخدي داك الماء ديال البصيله وكتخلطيه مع عسيله، وانتم تشوفوا معنا الطريقه كيفاش غادي نديروا ليها. كيف ما شفتوا معنا حنا شدينا البصيله قطعناها رونديلات، ها هي الطريقه كيفاش بلا ما تقشر، من الاحسن تبقى قشرتها. وديك البصيله اللي بقات شدينا حكيناها وصلنا، خدينا دوك العصاره ديالتها كيف كتشوفوا تصفي، ما كيبقاش دوك الجلود ديالها باش كتجي زوينه في الشريب، ما كتعيف لا الكبار لا الصغار، اكثريه الدراري الصغار. حنا هاد الوصفه نركزوا على الوليدات الصغار بزاف. كنشدو عسيله تكون حره زوينه. بالنسبه للدراري الصغار من الاحسن العسل ديال السدره، هي اللي كتصلح للوليدات الصغار. بالانواع الاخرين ديال العسل تيكونوا شويه قاصحين، عندك العسل ديال السدره والعسل ديال الليمون، هادو يصلحوا للوليدات الصغار. داكشي باش الاكثريه الاطباء تينصحوا باش ما تعطيوش العسل للوليدات الصغار، حيت الناس ما كتعرفش الانواع اللي غادي تعطي. تقدر تعطي شي عسل قاصحه راه تزيد تضر ماشي كتنفعو. كنشدو العسيله كنخلطوها مع ديك الماء ديال البصيله مزيان حتى كترجع لينا على شكل سيرو. حتى الا بغيتو تشربوها للوليدات ما كيعيفوش منها وما كيحسوش بها انها زعما فيها بصله ولا فيها. وكاين حيل اخرين الا بغيتو ديروهم للوليدات كتشوفوا النوع السيرو اللي كيعجبهم، منين كيخوى كتاخذوا ديك القرعه كتحافظوا بها. منين تخدموا هاد السيرو هذا ديروه ليهم في ديك القريعه وكتشربوه ليهم. واكثريه ديال الوليدات ما كيبغيوش يشربوا بالمعلقه، يعني نصيحه من عندي انكم تخدموا في هاد الطريقه هذه، تخدموها بالبيكوره ديال الدواء النيت، ديال البيكوره ديال الدواء كتصلح حتى هي زوينه يبغيو يشربوا بها، ما كتلقاوش مشاكل معاهم. هانتوما كيف شفتوا هاي الخلطه ديالتنا ولات على شكل سيرو. كنشدو هاد سميتو هاد الخلطه اللي كدار لمده ديال نهار واحد، ماشي غادي ديريها وتخزنيها وتبقاي تشربيها له كل نهار. هادي غتقسميها له على 3 ديال الخطرات، في الصباح في الوسط وفي العشاء، وكتخدمي كيف قلت لكم هاد البيكوره هادي كتشربوها اليوم. انا هاد الوصفه راه درتها لولدي، فيه النيت الرواح فيه الكحبه، الحمد لله لقيت عليها الراحه. هذا ثاني يوم كنديرها له، الكحبه ديالته دغيا عمرات شو سميتو نقصات له الرواح، تنشف له النيف ما بقاش مروح يعني ولا مخير الحمد لله. وكيف قلت لكم وهاد الطريقه ديال البصله دوائر كتخدم بالليل. ملي كتشربيهم هذا بالنهار، ديك الشربه الاخرى ديال الليل تخلي الولد حتى كينعس. مني كيناس كتحط داك الطبيصيل فوق راسو الليل كامل، واخا تكون فيه خايبه كحبه كاع لواحد الدرجه ما تصورش، ما كيكحبش بتاتا. منين كدار له هاد البصيله هادي رونديلات فوق الراس ديالو في الطبيصيل ما تيكحبش بتاتا. وكيف قلت لكم قريعه تكون بالغطيه ديالتها، منين نديرو فيه هذاك الاخر يا قريعه السيرو يا اي حاجه باش كتبقى محافظه على ديك الفعاليه ديالتها، ما كتضيعوش ليها دوك الفوائد ديالها. وكيف قلت لكم هذه هي الطريقه ديالتنا.
اللي زعما نتخلصوا من كحبه الرواح. ويعني البصلة عندها فوائد كتيرة بزاف وكاع الناس كتعرفها وشحال من واحد زعما تيخدم هاد الوصفات وكيلقى عليهم راحته. نتمنى نكون جبت لكم حاجة مفيدة اللي تفيدكم وتفيد وليداتكم، ونتمنى انكم تدعموني بابوني جيم ولايك وشكرا.